عايز تعرف ازاي انا ومامتي اتفرقنا؟ كنت مخلي الحدوته دي لمجرى السلمون، بس هحكي لك برضو. ده كان يمكن خامس او سادس اسقع يوم في حياتي كلها. حكايه لذيذه موت، انصحك تحوشها. رايك كده؟ طبعا، لاصحابك. طب بص، انا عندي حكايه تانية. بقول لك ايه رايك نمنع الكلام؟ اوكي، طب غني. لا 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 لا، قول للاصحاب انا عالطريق. ممكن تسكت؟ بتفرج ما تكتب بقى. والناس جوز بطل غن. في اماكن تنحب ولله. قول للأصحاب أنا الطريق وعجبني اللي عيني شايفاه، تحت الشمس الشموس أنا الطريق على وش ابتسامة ملياه. هو ايه في الدنيا أحلى من لقا الأحباب مهما بعدت بينا المسافات، والحكايات اللي بنحكيها يا سلام. لو كان لي جوز جناحات قولهم انا طريق بتفرج عالدنيا والناس، وبنام تحت النجوم غطايا النور والقمر ليا حارس والناس. يا مطر ويا جليد انا حلمي عنيد، طالع الشمس العيد بعد غياب، وما الريح بتغسل وشك بالنور تبقى فرحان. دي اماكن تنحب وتنبات. انا الطريق ده ماشي اغني، انا الطريق ده. كيفك دباديبو؟ ابو الدباديب؟ ما كنت بعرف انه إلك خي صغير. في الواقع ده مجرد في صديق. صياد بطارتنا وقلت جواتي قلنا جواتنا اذا كان فينا نستنى معكم شوي. انه نقضيها سوا. نقضي وقت نظيف. وهيدا لو صياد ساعتها انت بتاكله. صح، هذا اللي قلناه جواتي. احنا هربنا من الصياد عند جبل التلج. يعني ما حيمشي ورا هودي؟ لكن فينا انا عندي فكره. اصحاب ما بتبين راقبني شو عم تعمل. هلا بدك نبالي ورا. هيدي شكلك صياد. قول للأصحاب أنا الطريق يا ما نفسي ثانية بهناك، يا سماوات يا زرقاء أنا الطريق يا قلبي الهنا بيستناك. قول للأصحاب أنا الطريق يا ريتني بثانية في البيت، تحت الشمس الشموس انا الطريق وقلبي بيقول انا جيت. انا عالطريق